السلام عليكم يا أحلى متابعين. بنبدأ كلامنا في الأول بالصلاة على النبي عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. وما تنسوش دعمنا باللايك والشير للفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان يوصلكوا إشعار بكل جديد بنعمله. حكايتنا النهاردة عن شاب مكافح عرف بالصدفة إن مامته مديونة لعصابة المرابين اللي بيسلفوا الناس بالربا، وبيرجعوا يبتزوهم وياخدوا منهم أضعاف المبلغ اللي عليهم. عشان يساعد مامته يخرجوا من الورطة دي بيدخل في حرب مع أكبر مرابي في البلد واللي كان بيقتل أي حد يقف في سكته. تفتكروا هيقدر يساعد الناس اللي زي مامته ويقف في وش العصابات ويقضي عليهم، ولا هيكون مصيره إيه بالظبط؟ ده اللي هنعرفه مع بعض النهاردة. فحكايتنا بتبدأ مع كيم جون وو، شاب بسيط بيتمرن طول الوقت في نادي الملاكمة. وفي ليلة بعد ما خلص تدريب بيروح يركب الأتوبيس علشان يروح بيته. ساعتها كان في واحد مش في وعيه وبيضايق الناس ومش راضي إنه يلتزم باعتبارات السلامة ويلبس كمامة علشان وقتها كانت جائحة كوفيد 19 في أشدها. كان اللي بيمشي من غير كمامة بيتعاقب لأنه بيعرض حياة الناس للخطر. ساعتها جون وو بيقدر بكل أدب إنه يخلي الراجل ينزل من الأتوبيس، ولأنه شاب مؤدب وبيحترم الغير بيعتذر للراجل على اللي عمله وبيقول له إنه لازم يلتزم زي الباقيين. كل اللي في الأتوبيس بيسقفوا له وبيشجعوه علشان موقف الشجاع ده، وجون وو كان مبسوط إنه قدر يساعد حد. لما بيرجع البيت أول ما بيفتح الباب بيسمع أمه بتتكلم في التليفون مع واحد من المرابين اللي هي مستلفة منهم فلوس علشان تسدد الإيجارات، لأن الحال واقف ومفيش حد بيجي المطعم بتاعها بسبب حظر التجوال المفروض في البلد. مامته بتطلب من الراجل إن يستنى عليها شهر كمان وهترد له المبلغ بفوائده. في الفترة دي بقى كان في مشروع إنشائي لفندق كبير جدا في المدينة توقف عن العمل بسبب الانهيار الاقتصادي اللي عمله كوفيد 19، لأن كل ما يرجعوا يشتغلوا يكتشفوا إصابة واحد من العمال فالعمل يرجع يتوقف من جديد لغاية ما الشركة الإنشائية أفلست. المشهد بيتغير لوريث أكبر عيلة في البلد واللي بيملكوا مشاريع كبيرة جدا واسمه مين بيوم، اللي كان مجتمع مع رئيس واحد من البنوك وبيتفاوض معاه على قرض قيمته 500 مليار وون. بس رئيس البنك بيوافق إنه يديله قرض ب 300 مليار بس. دلوقتي بقى في مشكلة، هيجيب المليار وون الباقيين منين؟ هنا بيدخل أكبر وأخطر مرابي في البلد كيم يونغ، ودخوله ده كان مفاجئ بالنسبة لهم. ومدير البنك بيتضايق إنه بيجتمع في نفس المكان مع مجرم زيه. ومن غير ما كيم يونغ يضيع وقت بيقول لمين بيوم إنه هيموله بالمليار اللي وون محتاجه وأكتر كمان بس بشرطين. أولهم إنه يسمح له يعمل مالها ليلي في آخر دور في مبنى الفندق اللي عاوز يكمله، والدور الأرضي يكون كازينو. واخر شرط علشان يبين له ان راجل وانسان ومش استغلالي بيحب الخير ومساعدة الناس كان ان الفندق يبقى مركز حجر صحي لكورونا لو لزم الامر. بيقولوا انهم لازم يساعدوا بعض في اوقات الشدة علشان يقدروا يعيشوا كلهم في سلام. ولعبة بتدخل على مين بيوم وبيوافق على شروط كيم يونغ. وتاني يوم بنشوف جون وو في مباراة ضد وون تشين ضمن مسابقة ليها جايزة مالية كبيرة. طبعا ما كانش فيه جمهور علشان الكورونا. المهم ان المباراة النهائية بتبدأ بين الاتنين بعد ما اتغلبوا على كل خصومهم بسهولة جدا. ومع ان المدرب حذر وون تشين من جون وو واسلوبه في القتال وانه قدر يتغلب على منافسيه بلكمه واحده، وون تشين كان واثق في نفسه جدا وشايف ان هو اللي هيفوز عليه علشان كان ضابط في البحريه قبل كده ولازم يشرف اصحابه. بنلاحظ اسلوب الاتنين في القتال. جون وو كان راسي وضرباته ثابته وقويه. وون تشين كان سريع وبيتحرك كتير وبسرعه. وبيقدر جون وو انه يغفل وون تشين فجاه ويضربه لكمه في جنبه اليمين. وون تشين بيقع على الارض من شده الالم. وبيكمل الماتش وهو بيفكر في طريقة يتغلب على جون وو بيها، بس جون وو بيغفله للمرة التانية وبيضربه في نفس المكان اللي ضربه فيه قبل كده وبيوقعه تاني وهو اللي بيفوز بالماتش. بعد ما الماتش بيخلص كان جون وو استلم الجائزة المالية وبيستنى وون تشين بره علشان يعزمه معاه على الغدا. الحقيقة ان وون تشين ما صدق، مع انه في الاول كان بيمثل انه شبعان ومش عاوز يروح معاه، بس هو كان هيموت من الجوع والكل سابوه ومشوا، حتى المدرب بتاعه ما ادالوش حتى فلوس يجيب اكل يتغدى. ساعتها وون تشين بيروح مع جون وو ويعرفه ان قيمة الجائزة 10 مليون وون، اخد منها 50,000 بس علشان يتغدوا علشان يدي لمامته الفلوس كلها تسد بيها الدين اللي عليها. وعلى ما جون وو بيجهزوا الغدا بيحكي لوون تشين انه بيشتغل عامل توصيل، وان الفترة اللي فاتت اشتغل حاجات كتيرة جدا واكتسب خبرات كتيرة. وون تشين حماسه بيزيد لما بيعرف ان جون وو كان جندي سابق في البحرية، وبسرعة الاتنين بيبقوا اصحاب. ولما كانوا مروحين جون وو بيلاقي في محطة الأتوبيس كارت لواحد من المرابين. وون تشين بيقول إنه بسبب انتشار الكورونا المرابين كتروا وشغلهم ازدهر بسبب حاجة الناس للفلوس وقلة الشغل والالتزامات اللي على كل واحد من إيجارات مصاريف مدارس مستشفيات وغيرها. ساعتها جون وو بيقول له إن مامته هي كمان مديونة لواحد من الناس دي. بعدها جون وو بيروح لمامته المطعم ويديها الفلوس اللي فاز بيها ويقول لها تدفعها وتخلص من الدين اللي عليها. ولما مامته ما كانتش راضية تاخد الفلوس بيقول لها انه دخل المسابقة دي مخصوص علشان يفوز بالفلوس دي ويديها لها. بعدها جون وو بيمشي مع مامته علشان يرجعوا البيت. في
وفي طريقهم بيشوف بالصدفة عربية كيم يونج وبيقف على مسافة قريبة من مطعم أمه. بنعرف إنه كان ساعتها عنده اجتماع سري مع واحد من رجالته اسمه جون مين، اللي بيعرفه الشغل وصل لغاية فين وإن كل الناس اللي في المنطقة بقوا مديونين له بقروض كبيرة. ساعتها كيم يونج بيأمره إنه يبدأ يجمع الفلوس من الناس المديونة علشان يجمع الفلوس اللي هيقرضها لمين بيوم. فعلا تاني يوم بيبدأ جون مين ومجموعة من اللي معاه إنهم يعدوا على كل أصحاب المحلات والمطاعم اللي في المنطقة، ومن ضمنهم والدة جون وو، يقنعوهم إنهم يسلفوهم فلوس بفايدة أقل من البنك علشان يساعدوهم يتخطوا المحنة دي. مامة جون بتمضي على عقد القرض من غير ما تاخد بالها من كل المكتوب فيه. في الوقت اللي كان جون وو رايح يتدرب بس بيتفاجئ إن النادي مقفول، ولما بيكلم المدرب بيسأله بيقول له ياخد أجازة أسبوع يرتاح شوية. ولأن جون وو ما كانش عنده أصحاب ولا حاجة تانية يعملها غير الملاكمة، بيتصل بون تشين صاحبه الجديد وبيعرف عنوانه وبيروح له علشان يقضي معاه الوقت. في الوقت اللي بيوصل فيه جون وو المنطقة اللي ساكن فيها وون تشين، بيتفاجئ بواحد بيجري وحد بيطارده، فبيجري وراهم علشان يساعد الراجل ده ويمنع أي خطر عنه. لما بيجري وراه بيلاقي الراجل وقع على الأرض واللي كان بيطارده هرب، فبيطير وراه. ساعتها بيتفاجئ بحد صعقه وقعه على الأرض من غير ما يديله أي فرصة. دي بقى كانت هيونج جو اللي بتسأله هو بيطاردها ليه. لما بيقولها على اللي حصل بتقول إنه فهم غلط وبتسيبه وبتمشي. بعدها بنتعرف على السيد تشوي، واللي كانت جاية تقابله واحدة كانت مستلفة منه فلوس علشان تعالج بنتها وتعمل لها العملية، وتشوي كان مسلفها من غير أي فوائد علشان تقدر إنها تسدهم، وكمان بيعمل كده مع ناس كتير علشان يفرق كربهم من غير ما يخسروا عائلاتهم أو بيوتهم أو شغلهم، لأنه بيحب يساعد الناس. الست كانت ممتنة جدا له علشان سلفها الفلوس من غير أجل محدد، وعمر ما استعجلها في رد الفلوس ده، حتى دلوقتي ما كانش عاوز ياخدهم منها. بس هي بتقول له إن زوجها لها وظيفة في شركة كويسة ومكافأة نهاية الخدمة في شغله القديم أخدت منها المبلغ اللي عليهم لتشوي. شوية وكانت هيونج وصلت، وبنعرف إنه بنيها. هي بتقول له يا جدي، وكمان بنعرف إن الشخص اللي كانت بتطرده ده كان مديون لتشوي، وهي أخدت منه الساعة الغالية بتاعته قصاد الفلوس اللي عليه. لما هيونج بتسأل تشوي هو ليه مش بياخد فايدة على الفلوس اللي بيسلفها للناس، بيقولها إن الفايدة الأكبر إنه يقدر يساعد حد ويغير حياته ويحافظ على حياة الناس. لما هيونج بتلاقي إنها مش هتعرف تخليه يغير رأيه، وبتغير الموضوع وتقول له على العصابة اللي بيسرقوا هويات الناس المشردين علشان يقدموا بيها على قروض من المرابين الصغيرين. لما تشوي بيعرف المهمة اللي هيونج شغالة عليها بيحس إنها في خطر، خصوصا لما بيشوف خدش في إيديها. بيتصل بواحد اسمه جوانج مو اللي كان شغال معاه زمان، وبيطلب منه إنه يشوف له حارس شخصي وبيقول له على المواصفات اللي عاوزها فيه. في الليلة دي كان كيم يونج والعصابة بتاعته كلهم عاملين احتفال بنجاحهم في إنهم يخلوا الناس يمضوا على عقود المديونية النهاردة، كمان علشان عرفوا إن العمدة وافق على استكمال عملية الإنشاء للمبنى الفندقي. ساعتها بيدي لمساعد المحافظ شنطة مليانة بالسلاحف الذهبية واللي كانت بتوزن أكتر من 3 كيلو دهب خالص، وبيطلع إن كان بيسجله بكاميرات المراقبة وهو بياخد الشنطة علشان يكون دليل ضده يبتزوا بيه بعدين. بعدها كيم يونج بيديهم تعليمات علشان يبدأوا المرحلة التانية ويطالبوا الناس بالفلوس والفايدة اللي في العقد. فعلا ليلتها جون مين بيروح المطعم لوالدة جون وو وبيطالبها بالفايدة اللي لازم تدفعها بعد 24 ساعة من توقيع العقد. ساعتها سو سون ما كانتش معاها تدفع ولا كانت عارفة البند ده أصلا، وبتهدد جون مين إنها تكلم الشرطة، وهو بيتحداها وبيخرج بره المطعم وبيقف يتفرج، ورجالته بيدمروا لها المكان وبيكسروا لها كل حاجة. هي ما كانش قدامها غير إنها تكلم جون وو وتستنجد بيه. ساعتها جون وو كان في طريقه ليها، بس أول ما بيعرف منها اللي بيحصل وبيسمع صوت التكسير بياخدها جري وبيروح يلحق مامته قبل ما حد يتعرض لها. لما بيوصلوا بيلاقي العصابة دي كلها وبيمنعوه من إنه يقرب من المطعم، بينزل ضرب فيهم لغاية ما بيكومهم على الأرض وبيدخل بسرعة يحمي أمه. ساعتها كان كيم يونج وصل وبيقول له إن مامته مديونة له بمبلغ كبير وبيطالبهم بسداد. جون وو بيقول إنهم لازم يدفعوا ثمن الدمار اللي عملوه في المطعم ده الأول. هنا كيم يونج بيأمر الحارس الشخصي بتاع بيوم واللي كان ضخم جدا وعامل زي الدبابة كده إنه يهجم على جون وو ويتقاتل معاه، بس بسبب قوة بيوم جون وو ما كانش عارف إنه يدافع عن نفسه وبياخد ضرب لما يقول يا بس. ساعتها كيم يونج بيعجبه إصرار جون وو إنه مش بيستسلم، بيعرض عليه إنه يكون واحد من رجالته، بس جون وو بيسخر منه. وساعتها كيم يونج بيثبته على الأرض وبيعمل له جرح بطول وشه وبيهدده إن هيقتل أمه لو بلغ الشرطة. بعدها جون وو مامته بتاخده على المستشفى، وهناك بياخد وقت طويل على بال ما يعالجوله الجرح وبياخد 30 غرزة. الدكتورة بتنصحه إنه يعمل الجرح ده بالليزر علشان يخفي الندبة، بس هو بيرفض علشان العملية دي غالية جدا وهو مش هيقدر يتحمل تكاليفها مع الإيجارات اللي لازم أمه تدفعها. وبعدها وون تشين بيقرا العقد اللي مامة جون وقعته، بيلاقي فيه بند بخط صغير إنها لازم تدفع فايدة 10% من قيمة المبلغ الكلي كل أسبوع، ولأن جون وو لازم إنهم يدفعوا الفايدة الأسبوعية. وون تشين بياخدوا لواحد صاحبه من المرابين علشان يسلفوا الفلوس اللي محتاجها بفايدة قليلة، بس لما جون وو بيلاقي إن بيفرض عليه فايدة كبيرة برضه بيمشي من غير ما ياخد منه حاجة. في الوقت اللي كانت هيونج بتراقب واحد من العصابة وبتدخل وراه مبنى علشان تعرف مين اللي وراه والراس الكبيرة يبقى مين بالظبط، ساعتها بتلاقي بيقابل جون مين فبتصوره علشان تعرف كل حاجة عنه بعدين.
في الوقت اللي كان هوانج مو متضايق من المتقدمين للوظيفة وبيطردهم واحد ورا التاني علشان مش بينفذوا التعليمات، ساعتها وون تشين بيتصل بيه وزي ما يكون لقى حاجة ضايعة منه، واتصل في الوقت المناسب وبيتفق انهم يتقابلوا. ساعتها جون وو وو تشين بياخدوها جري لغاية ما بيوصلوا لهوانج مو علشان هو ضابط سابق وأقدم منهم في الجيش فلازم يحترموه، ويشرح لهم ان السيد تشوي محتاج حارس شخصي علشان يحمي حفيدته. في الوقت اللي كانت هيونج بتقول لتشوي المعلومات اللي عرفتها ان المرابين اللي تبع كيم يونج جمعوا اكتر من 400 مليون وون، ولما بيشوف صورته مش بيتعرف عليه، بيقول لها ان خطتهم كلها انهم يسرقوا هويات المشردين علشان ينتحلوا شخصياتهم وياخدوا فلوس من المرابين ويجمعوا اللي يقدروا عليه، وساعة السداد المرابين الصغيرين مش هيقدروا يوصلوا لحاجة لان اللي اخدوا منهم اختفوا. وبيفكر ان في حد اكبر بكتير هو اللي بيخطط لكل ده وكان عاوز انهم يوصلوا له. ولما بيقول لها انه عين حارس شخصي ليها علشان يكون مطمن عليها وما تتعرضش لاي خطر، ويونج بتقول انها مش عاوزه حد يحميها وانها بتفضل تشتغل لوحدها. وبعدها تشوي بيعرف من السواق بتاعه كل المعلومات عن جون وو وون شي اللي بيكون عنده خبره سابقه في المجال بتاع العصابات ده، انما جون وو شاب قوي ومستقيم ما يعرفش حاجه عن النظام. لما جون وو بيقابل السيد تشين بيقول له على اللي حصل معاه ومع والدته، ساعتها السيد تشين بيتعاطف معاه وبيعرف انه شاب كويس جدا وان هو ووالدته وقعوا ضحيه لعصابه بتنصب على ناس كتيره، فبيقرر يساعده. بيقول له انه عاوز يحمي هيونج لانها عيلته الوحيده، وبعد ما قابلته معاه تشين بيقرر يوظفه لانه عجب جدا بشخصيته. في الوقت اللي كان جون وو بيتعشى مع والدته وون تشين بيجي سواق تشين ويديله كل الفلوس اللي امه مديونه بيها مع الفايده، وبيقول له ان السيد تشين دفعهم على انهم مقدم راتب سنتين يعني ما يشغلش باله انه يحاول يسدهم تاني. ساعتها جون وو ما بيقدرش يمسك دموعه من الفرحه. ولما بنرجع لكيم يونج كان عنده اجتماع مع مين بيوم اللي كان جاي معاه قريبه اللي شغال في منصب كبير في الشرطه. كان الخوف انه يتعرف على واحد من رجال كيم يونج اللي كان زميله في الكليه بس تم تسريحه بسبب افعاله الغلط، ولو ده حصل واتكشفوا لعبتهم كلها هتتكشف ومين بيوم مش هيمضي العقود والصفقه هتبوظ. ساعتها كيم يونج بيدخل يقابلهم وهو متربص ومهدي اعصابه وبيسمع كل اهانات مين بيوم ليه لانه كان عاوز يختبره ويعرف حقيقته، بس الموضوع بيعدي معاه على خير. في الوقت اللي كان جون وو وون تشين في متجر الكتب بتاعت شين علشان يقابلوا هيونج وتوافق على انه يشتغل معاها، بس وهما منتظرين بيشدوا كتاب علشان يقرأوا فيه بيتفاجئوا ان الأرفف دي كلها عليها علب مليانة فلوس، فبيرجعوها مكانها تاني وبيستنوا في هدوء بعد ما فهموا ان تشين كان مرابي زمان ودلوقتي بيساعد الناس. ولما هيونج بتيجي تقابلهم بترفض انهم يشتغلوا معاها، بس جون وو بينزل على ركبه وبيترجاها انها تسيبهم يشتغلوا معاها علشان جدها دفع له المرتب مقدم ومش هيعرف يسده تاني. بعدها بتعرف منه كل اللي حصل معاه، ولما بتوريه صورة الراجل اللي معاها بيأكد لها ان هو اللي ورط امه. ساعتها بيتفقوا هما التلاتة انهم يتعاونوا ويراقبوا رجالة جون مين علشان يعرفوا مين اللي وراه. فعلا بيبدأوا يراقبوا 3 منهم اللي كانوا بيتنكروا في شكل مشردين وبيروحوا يتصاحبوا على المتشردين الحقيقيين في الشارع وياخدوا منهم بطايقهم على اساس انهم هيجيبوا لهم مساعدات. وفي الوقت اللي كان جون وو بيراقبهم بيلاقيهم هجموا على واحد واتخانقوا معاه وضربوه وسابوه ينزف. ساعتها جون وو مش بيعرف انه يقف يتفرج وبيجري يدافع عن الراجل اللي بيتخانق مع العصابة، مع ان هيونج كانت مأكدة عليه انهم ما يتدخلوش علشان ما يعرفوش انهم بيراقبوهم. فتفتكروا جون وو هيقدر هو واصحابه يوقفوا كيم يونج عند حد ويقضوا على شره واستغلاله للناس، ولا ايه اللي هيحصل بالظبط؟ قولوا لنا رايكم في التعليقات، وما تنسوش دعمنا باللايك والشير للفيديو والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس علشان يوصلكوا اشعار بكل جديد بنعمله.